السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في أحوال طيبة. مرحبا بكم في قناة عالم مريم للطبخ والتجميل. اليوم نشارك معكم الكسكسو بالتفايه، كيجي رائع بالدجاج والخضره والتفايه، كيجي رائع هذا الكسكسو. تبعوا معايا الطريقة والمقادير. انا ما كنطيبش الدجاج مع الحمص، كنديرو بوحدو. الحمص غادي نديرو في البرمة هو الاول يسبق يبدا يطيب، وغادي ناخذ الدجاجة دابا من بعد ما كنكون نظفتها مزيان بطبيعة الحال، كنقيوها مزيان نغسلوها بالحامض ونخليوها تنشف. وغندوز نصايب بصله، حكيت بصيله، غندير شوية زيت بلديه، وغادي ندير التوابل، ملعقة ديال السمن الحار، هذا السمن الحار ملعقة، وعندي هنا التوابل ملعقة ديال الخرقوم وملعقه ديال السكنجبير وملعقه ديال البزار. ديال السكنجبير غنديروها عامرة مزيان. صافي كنخلط حتى كنحصل على واحد الماغينات باش غادي ندغمر الدجاجة. صافي الدجاجة ديما اللي عندها الصدر غليظ كنفتحوا لها ديك الفتيحات هكاك باش يجي لينا الصدر ديال الدجاجة شبعان بالتوابل ويجي بنين هكا. صافي الدجاجة كنديروها على كرشها ديما، نشلض عليها شوية بصله وغنحطها نخليها طيب بوحدها. انا ديما الدجاجة كنديرها بحال هكا بوحدها، غندير لها قبيطه ديال القزبر والمعدنوس ونكثروا من القزبر، راكم كتعرفوا الكسكسو كيواتيه بزاف القزبر. غادي ندير الخضرة في البرمة فوق داك الحمص من بعد ما تناص ليا في الطياب. صافي الخيزو، اللفت، هذا اللي شو انواع تاع الخضرة، اللفت المحفور، المهم على حسب اشنو كتبغي نتيا في الكسكسو ديالك. كاين اللي كيدير حتى البطاطا حلوة حتى هي كتجي زوينة. غادي ندير ال courgette والقرعه الحمراء. صافي خديت كسكسو انا كندير رقيق، لبستو بالزيت بلديه عاد باش كنضيف ليه المطيب. هاد المطيب صراحة كيساعدو باش كيجي كرطب ودغيا كيفور، جوج فورات كيكونوا كافيين باش كنحصلوا على كسكسو هكا رطب والحبه على اختها ما كيتلصق ما والو. صافي كنديرو من بعد ما كينشف كنديرو يفور. صافي من بعد ما فار ثلث ساعة دائما 20 دقيقة. غندير الملحة. ودابا هنا في هاد المرحلة غادي نطب ليه الماء، ندير ليه الماء ونحاول نشرب ليه الماء مزيان حتى كيرطاب ليا كسكسو، يبان لك رطاب. خليه يشرب، نخليه يشرب وندوزو نصايبو التفايه. البصله هنايا شلطتها شنايف ودرت ليها راس ديال الثومه، وغادي ندير ليها القرفه عواد وشوية السمن وشوية المروزيه ديال اللحم وشوية الخرقوم وشوية السكنجبير وشوية البزار. صافي القرفه عواد، وغادي منين نبغي نعسلها نزيد ليها. هانتوما كتشوفوا هاد البصله درت ليها المرقه من الدجاج. صافي ومن بعد ما كطيب ليا البصله كندير ليها السكر اولا العسل ونضيف ليها شوية القرفه ونقص عليها العافية ونخليها. ولا بغينا الا عندنا الزبيب حتى هو كنديروه. صافي في هاد المرحلة طابت لي الخضرة، غندير الفوره الاخرى، كندير القرعة وال courgette والفلفله حارة. صافي هانتوما كتشوفوا الكسكسو كيفاش من بعد ما شرب كيفاش كيولي. صافي وكنعاود نديروه يفور الفوره الاخرى. صافي حنا وصلنا لمرحلة باننا غنسقيو. هنايا خديت شوية السمن كنديرو في الكسكسو وشوية السمن كنديرو في البرمة. صافي وغادي نسقيو القصريه ديالنا، وجا تيجي لذيذ هاد الكسكسو بزاف، خصوصا هذا اللي بالدجاج والحماص وهكا بالتفايه كيجي لذيذ. صافي الدجاج غادي نديروه من فوق منها، هانتوما كتشوفوا. وداك المرق ديال الدجاج راني ضفتو فوق الخضرة الدجاجة درتها في الفران وهو درتو فوق في البرمة مع الخضرة. صافي وخليتو هكا تسقيت بيه وكيجي لذيذ هاد الكسكسو بزاف. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديالي، ولا عجبكم ما تبخلوش عليا ب like وبالاشتراك، وشكرا لكم.